روح الله، روح الحكمة، روح القوة، روح الفهم والمشورة، وروح العبادة، ويملأه الروح من مخافة الله. يا لهذه العبوبة العظيمة، الجالس على الشاروبيم والسرافين تسبحه ويغطون وجوههم من أجل لاهوته. تفضل اليوم وركب على جحش أتان كالتدير من أجل خلاصنا. يباركونك في السماوات ويمجدونك على الأرض ويصرخون قائلين: هوصنا لابن داود، هوصنا في الأعالي. هذا هو ملك إسرائيل، مبارك الآتي باسم رب القوات، ولعظمته المجد دائما. هوصنا في الأعالي.